السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في reel جديد وعطر جديد. معنا خمرة، هذه الإصدارات ديال 2022، مازال جديدة من لطافة، شركة الإماراتية كدير dupes ديال العطور المعروفة باللمسة ديالهم. كما كتشوفوا l'emballage زوين، كتشبه ال Angels' Share من كيليان. هايدي التصويره ديالها، افتتاحيه ديالها فيها القرفه والبرغموت، والقلب ديال العطر فيه تمر اللي كيعطي هذيك اللمسة sucrée حيت هي sucrée، وعندنا les fleurs blanches والشوكولات، يعني ريحه شوية قاصحه، ما قاصحاش بزاف، ما خفيفاش. وحدو كيفاش كتجي الريحه، كاين القاعدة ديالها فيها ال vanille وفيها العنبر. نتمنى انكم تجربوها، ريحه زوينه، الثبات ديالها لا يناقش. خلاص، عندك واحد الساعة ونص ديال الفوحان و5 السوايع ديال التباس. نتمنى تجربوها. كاينه عندنا في العثمانية ستور، الثمن ديالها 240 درهم. مرحبا بكم.